اقول لك شلون تقلد هيجي؟ اقلد انه اقدر كل شيء اسوي. اقول شلون لك شلون بربك، قول. اوقف. خلينا نجيب لهم اليوروز واستحل من اذانه. يلا يلا. يلا تعال مليون البوت. فرحان هواية وجوهكم مبتسمة. أهلا بكم مرتلوف وياكم اليوروزز. طبعا هذا الجيم حركة النقل وراح أرجع لكم نص السيرفر للوبي. ما لكم علاقة بحبك، أهم شيء الأخلاق. ارجعوا للوبي يلا. لا هذا شلون انه القائد يجيب لك اي واحد يجره من اذانه ينعلك والدي. هرب ابليسك. شلون يشتغل الصوت؟ زين اقول لك شغله. اي قول. نقول لهم بالطياره، نقول لهم تتذكرون ال 39 صاروخ اللي ضربتهن على اسرائيل؟ انا ضم ال40 راح اضربهم بالحاويات. اللي عنده شوارب اللي ينزل بالحاويات لنكتب شوارب وشعره شعره. وخليكم تعرفون مو بس صدام حسين يتكلم انه موجود شخص ثاني يتكلم وياه. شنو يقول الشخص الثاني السلام عليكم كيف حالكم يا رفاق؟ هل انتم من بلاد الرفد؟ اي نعم ماذا؟ عليكم ان تجدوا الان انهم ركاب الطائرة البوتات. الى اللقاء. نعم نتكلم وياهم بالفصحى. تكلم وياهم بالفصحى واضحك عليهم. جيب لهم مليون روزز. وين مليون؟ فرحان هواية وجوهكم مبتسمة. اهلا بكم مرتلوف وياكم مليون روزز. ما لكم علاقة بصدام حسين، اهم شيء الاخلاق. شنو تقول؟ دخلت انا دخلت. شلون يجي تقلد؟ لا انه القائد. زين اقول لك. قول. تعرف سامر جيرماني؟ ايه خوش ولد هذا. يلا يقول له نداء الى قائد الزنوبه. الزنوبه شنو تقول؟ قادمه. يلا زنوبه شو تقول؟ قادمه. زين شنو رايك انه ورانا استكواد رايحين ندفن شواربنا جايين بالسياره؟ ما يقدرون. خلينا بالعالي. خلينا بالعالي. اي والله. نقول لكم يا ابطال العراق. نقول لكم يا عراق ترجع شيء اكيد بحيلك. العراق ما يرجع منا 70 سنة ما يرجع العراق بخير. لا يرجع وان شاء الله يصير بيه خير ويطير حمام الطير. كلك افلت. والله راح يجيبون السلاح ويلعبون بنا طوبة. كتب والنظيف العب خفيف. اركض اخوي عامر اركض راح يجيبون سلاح. اركض. والله راح يلعبون بالتقييم مالتنا طوبة. اركض والله جونا راح ينتفون تنتف والله. والله دعموا واحد منه دعموا الثاني سيفوا يفنشتون الثالث. ولك اركض جيب لنا سلاح. اركض اخوي عامر اركض اخوي عامر اركض. لك اركض. خلي يفنشونك انت ما اريدك. اوكي فنشوني. تعال فنشوني يا ولد. تعال اليوم ربك اسلقك. تعال فنشني. لا هذا ابو العاب. رقم واحد هيك. رقم واحد. رقم واحد. يا خيس يا ابن الخيس يا حمار يا ابن الحمار. والله نتفوا شواربنا خرب هنا. لك صار نزل تقييمه رجعت 3 خطوط. خرب